سلام حبابي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وعلى خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو جديد باش نهضروا على سامية وآية وغفران، اولا المعروفين بالبنيه شحيمه وفريميجه. يلا نبداو الفيديو وبلا ما نطول عليكم في الهضرة. المهم هذا الثلاثي هذا تعرفوا بالحيويه ديالهم والنشاط، وفاش كيتلاقاو كيديروا فيديوهات زوينين، كيضحكوا مع بعضياتهم، كينشطوا، وحتى في وقت الحزه كيلقاو بعضياتهم وكيفاش كيساندوا بعضياتهم، وحتى انهم بينوا الصداقة الثلاثية بواحد المنظور اللي زوين، ماشي بحال اللي كنا كنعرفوا شحال هادي. مهم انا الصراحة الراي ديالي كيعجبوني فاش كيتلاقاو كيديروا فيديوهات، وكيعجبوني نشوفهم هكا مجموعين مع بعضياتهم وفرحانين، الله يخليهم لبعضياتهم. غير هو البارح غفران اولا شحيمه حطات واحد الفيديو كتبكي فيه، وشفت فيها كتبكي بحرقه. فاش دخلت les commentaires لقيت باللي الناس كيعايروها، كيقولوا ليها علاش ما عرضتيش على صحاباتك، بحكم ان آية وساميه مشاو للمدينة ديال غفران. شوف، حنايا عارفين باللي les fans كيبغيو يعرفوا المعلومات على داك الانسان اللي كيتبعوه، وزيد عليها ان هادو بثلاثة بيهم في نفس المدينة، وغير جوج اللي كاينين في l'hôtel والاخرى في دارها، يعني غادي يبغيو يعرفوا علاش ما مشاتش معاهم ولا ما مشاوش معاها، وواش واقع بيناتهم شي مشكل. ولكن راه les commentaires ديال البارح راه طلعوا ال niveau بزاف، وصلت بهم لدرجة انهم يقولوا ما داتهمش معاها للدار حيتاش هي عندها باباها. يعني هنايا راه ما بقيناش ضرينا غير النفسية ديال غفران، لا ضرينا حتى النفسية ديال البنات الاخرين، وغادي يبقى فيهم الحال. وهذا النهار في الصباح حطات غفران واحد الفيديو في تيك توك، وبين البنت في واحد الحالة يرثى لها، وعينيها من تحت كحلين، وهي باقا كتبكي من البارح بالليل، وقالت باللي ما نعساتش. وحده في واحد ال commentaire كتبت ليها باللي زدتي فيه. راه هادوك البنات اصلا بثلاثة بيهم من الاول، من نهار اللي تعرفوا في تيك توك والناس كيتنمروا عليهم، ماشي على شي حاجة ولكن بسبب الوزن ديالهم. هذيك راه الخليقة ديال سيدي ربي، ما غاديش نبقاو حنايا ندخلوا في هذا الشيء بزاف. وزيد عليها البنت مسكينه بقات كتحمل كتحمل كتحمل، الله اعلم البنت مسكينه اشنو واقع ليها. هذيك الشيء قالوا باللي مسالة شخصية، ما غاديش حنا نبقاو نحفروا على الدبره كيف ما كنقولوا. الله يخلي ليها والديها والله يخليهم لبعضياتهم، وما تبقاوش تدخلوا بزاف في المسائل الشخصية ديال عباد الله. خليوهم هكا زوينين كيصوروا مع بعضياتهم وكيبغيو بعضياتهم. بسلامه عليكم، وما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في les commentaires.